إذا مشاهدينا، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. رانا نتواجد الآن في ولاية بلعباس، تحديدا في السوق الأسبوعي لولاية بلعباس. هذا السوق فيه مختلف عروض للبيع، كاين الأغنام، كاين الماعز، كاين الخيول، وكاين أشياء كثيرة راهي تتباع هنايا. بدينا لكم بالعواد، راح نبداو الفيديو تاعنا بالعواد بربي ان شاء الله. اذا مشاهدينا، معنا هاد العود راهو معروض للبيع بسوق بالعباس، بالسوق الاسبوعي، هذا السوق اللي يفتح كل يوم اربعاء. صباح الخير خويا العزيز، ça va؟ لاباس؟ الحمد لله. شحال في عمره العود هدايا؟ 6 سنين. 6 سنين هذا العود عنده. اسمح لي، اسمح لي وليدي، هذا العود عنده 6 سنين. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. وهذا شحال راهم عاطينك فيه؟ 9.5. 9.5. هذا ادنا شي يا وليدي، هذا راه معاطينو 9 ملايين و500 هكذا. هذا راه معاطينو 9 ملايين و500. الله يبارك ما شاء الله. هذا وش من نوع هذا؟ ها؟ والله ما سمعتك. عاوز تاع قوم قوم قوم. قوم. اه، يلعبوا فوقه. d'accord، هذا تاع لعب. تاع الياس. الله يبارك ما شاء الله. رقم الهاتف تخلوه هنا، رقم الهاتف معليش. اذا مشاهدينا، رقم الهاتف هو هذا. العود بزاف شباب وبزاف هايل. قولوا لي، تفضل، عيط له، عيط له، عيط له. مشاهدينا، رقم الهاتف هو 07 78. 78. 73. 73. 07. 07. 77. 77. المنطقة؟ غالب. المنطقة هي مستغانم. هذا العود جانا من ولاية مستغانم. تحية الناس مستغانم من الشرق إلى الغرب. إذا مشاهدينا، عندنا عرض آخر للبيع هنا. كاين عود، هذا العود عنده 5 سنين. هذا بزاف بزاف شباب، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. من جيتنا خويا؟ واش من الولاية؟ معسكر. هذا جانا من ولاية معسكر. تحية الناس معسكر من الشرق إلى الغرب. تقدر تجي من هنا باش يبان العود تاعك. الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، الله يبارك. هذا العود لواش يصلح؟ هذا تاع لعب ولا تاع واش؟ تاع لعب هدايا. هذا العود قال لكم تاع لعب. هذا زايد عندك ولا مربيه ولا؟ لا لا، شريك. شاريه. هذا العود شاريه. بسم الله ما شاء الله، الله يبارك، الله يبارك ما شاء الله. رقم الهاتف تخليه لنا اخويا العزيز، رقم الهاتف تاعك. 05. اذا مشاهدينا، رقم الهاتف هو 05 61 39 42. 42 95. المنطقة هي معسكر. معسكر. d'accord، تقدر تمشي هنا شوية هنايا. هيك إذا مشاهدينا، عندنا عرض آخر للبيع هنايا. عندنا عودة، نوع تاعها شنو؟ زرقاء حماريه. زرقاء حمارية بسوق بالعباس. شحال في عمرها هذه؟ يا خمات 5 سنين. هذه عندها 5 سنين. هذه شحال عطاوك فيها؟ 7 ملايين ونص. 7 ملايين ونص. وسمة البيع تاعها شحال؟ هاد راه ما لحقوناش. مازال شوية. مازال. 10 10. وهذه لواش تصلح هذه؟ هذه تاع كسيبه. تاع كسيبه. تاع كسيبه. هذه تاع كسيبه ميلاد. اه تاع كسيبه ميلاد هذه. هذه تاع يصيروا منها الامعار. هذه من سعيدة جاية. الله يبارك، جيتونا من ولاية سعيدة. من ولاية سعيدة احنا. هادوما جاونا من ولاية زقم العمامة، زقم العمامة. جاونا من ولاية سعيدة. رقم الهاتف تخليه لنا؟ رقم الهاتف تاعك. ها نخليه لك. قولوا لي تشوف، تفضل. 07 رقم الهاتف هو 07 74 74 14 14 42 42 09 09. المنطقة هي سعيدة. سعيدة حمام ربي سياحة. الله يبارك. ايوه. إذا مشاهدينا عندنا عرض آخر للبيع. هنا كاين عود، هذا العود عنده 5 سنين، هذا بزاف بزاف شباب وبسم الله ما شاء الله. صباح الخير عمو، واش راك؟ لاباس الحمد لله. لاباس الحمد لله. تقدر تفهمنا واش عندك هنايا؟ عندي عود. اها، واش من نوع هذا؟ سو عرب. الله يبارك ما شاء الله. وهذا شحال معطينك فيه؟ شحال معطينك؟ 9.5. تقدر تدور له راسو لهنايا؟ لا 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 ماشي هكذا، voilà يعطيك الصحة. هذا راه معطينو 9,500,000. هذا راه معطينو 9 ملايين، فتحوا له 9,500,000، والسومه سومة البيع مازال على باب ربي مازال. الله يبارك بسم الله ما شاء الله. تقدر تمشي هنا شوية لهنا؟ هذا مشي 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 يعيطوا لك. هنا رانا مع عمي قاده. وش من الولاية عمي قاده؟ d'accord. منين جيتنا؟ وش من الولاية؟ وهران. هذا جانا من ولاية وهران. تحية الناس وهران من الشرق الى الغرب. الله يبارك. عمي قاده رقم الهاتف تاعك تخليه لي. قولوا لي تشوف. رقم الهاتف هو 07 98 98 71 71 58 58 94 94. المنطقة هي وهران. تحياتنا الناس وهران من الشرق إلى الغرب، عشاق الخيل. إذا مشاهدينا عمي قادة عنده ثاني، عنده عود واحد آخر، هذا ثاني بزاف شباب ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. شحال في عمره هذا؟ هذا ثاني، هذا عنده 5 سنين. شحال معطينك فيه هذا؟ شحال معطينك فيه؟ 8.5 هذا. عاطينك 8.5. هذا عطاو له 8,500,000. نعاود نذكر المشاهدين انه رقم الهاتف راهو جزم قبل، تقدروا تتصلوا به بلا ما نعاود لكم الرقم. اذا مشاهدينا عندنا عرض اخر للبيع. هذا العود قال لك عربي اصيل، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يبارك الله يبارك. خويا العزيز هيتو منا، اسمح لي. شحال في عمره العود هدايا؟ عندها 4 سنين. هدية عندها 4 سنين. عود هدايا، عود هدايا، هذا عنده 4 سنين ما شاء الله. وهذا الوش يصلح هذا généralement؟ هذا يلعبوا عليه، يلعبوا عليه. الله يبارك ما شاء الله. وهذا شحال معطينك فيه؟ معطيني 86. إذا مشاهدينا هذا راه معطين له 8,600,000. وسمة البيع تاعو شحال راهي تقول هكاك à peu près؟ 15. 15. هذا راهو طالب 15 مليون. تقدر تجي لهنايا هكذايا. نبقى هكذا. هيتو خويا العزيز، هيتو. اذا نعاود نذكر المشاهدين انه هذا العود بزاف شباب ما شاء الله تبارك الرحمن. رقم الهاتف هو، تفضل خويا. 66. 06 63 55. 55 72. 72 98. 98. المنطقة هي الحجر سعيد. عين الحجر. هذا جانا من ولاية سعيدة. تحية الناس سعيدة من الشرق إلى الغرب. إذا مشاهدينا متوفر عرض آخر للبيع. عندنا عود من نوع بارب، هاد العود تاني بزاف شباب، بسم الله ما شاء الله، الله يبارك. منين جانا هذا؟ واش من الولاية؟ هذا جانا من ولاية البيض. تحياتنا الناس البيض من الشرق إلى الغرب. صباح الخير خويا العزيز، واش راك؟ لاباس؟ الحمد لله. الحمد لله، الله يسلمك. شحال راه معطينك في العود؟ 18 مليون. هذا راه معطينو 18 مليون. وسمة البيع تاعو شحال؟ مازال بعيدة شوية. مازال؟ مازال بعيدة. سمة البيع مازال بعيدة شوية. تقدر تدوروا شوية لهنا. نعاود نذكر المشاهدين انه هذا العود ما شاء الله، الطول العرض والصحة. صح بشرها بشرها مولاي. في 18. 18 مليون. وهذا تاع ركوب ولا تاع واش؟ تاع فانتازيا. تاع فانتازيا، اصحاب الفانتازيا. انا جبنا لكم عود خاص بكم، تقدروا تتصلوا بالسيد. جانا من ولاية البيض. رقم الهاتف هو 0668. 0668. 29. 29. 77. 77. 01. 01..